بدات الهجرة الاخيرة 1609 الى 1614، بداو كيهاجروا اللي كنسميو الموريسكيين. الموريسكيين جاو مجموعة الرباط، تطوان، الرباط، المدن الميدانيه، وكذلك في المغرب الاوسط ديك الساعات مثلا كاين، وجاو كذلك لتونس. وشرق المغرب ايضا. حتى ليبيا. وقع واحد التمازج اعطى الاله الاندلسيه المغرب، كنسميوها الاله المغربيه. نقول لكم بعد علاش الاله. في المغرب الاوسط كان الغرناطي، الشكل ديالو هو الغرناطي، تسمى الغرناطي انتماء لغرناطه. علاش؟ لان واحد الواقعة كانت هي ان واحد 8000، كيقولوا 8000 عائلة غرناطيه كانت جات لتلمسان، كانت جات تلمسان انذاك، بحيث وكيقولوا جابت معها التقاليد ديالها الموسيقيه، مدرسه خاصة بها اللي هي عندنا في المغرب الاله كنسميوها الاله، في الجزائر كنسميوه الغرناطي في تلمسان الى حد تلمسان. من بعد في الجزائر العاصمة كيبدا يتسمى الصنعة لسبب ما حتى هو. في الجزائر الشرقية كيتسمى المالوف، هنا كيبدا المالوف، والمالوف فيه ثلاثة الاشكال: المالوف القسنطيني شرق الجزائر، المالوف التونسي، والمالوف الليبي.